بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم نديرو لي طارت لي فون دو طارت افيك لا كريم موسلين و لي فروي. نبداو بلي فون دو طارت نخدموهم. هنا راكم تشوفوا عندي مارغرين زبده على حسب كما قلت لكم لا طومبيراتور تاع الكوزينه. عندنا 250 غرام 250. عندنا 250 غرام تاع السكر. ما تنساوش السكر كما قلنا كيكون هكذا لي بات هادو تاع لي فون دو طارت كامل نصيروه. شوفوا حبيت نوريكم برك دقيقه قبل ما نبدا ندير لكم لي زانغريديون كامل الاخرين. شوفوا كيفاش صيرتو. شوفوا هاد الخشين، شوفوا لا ديفيرونس، وشوفوا هذا كي صيرتو كيفاش راهو لا ديفيرونس تاعو. هذا الرقيق نخدم به لا بات، وهذا الخشين نطيب به لا كريم. صافي دير باش ما تجيناش لاباط تاعنا يابسه، نحولها هاد الخشين. بون هنا قلنا 250 غرام تاع زبده، عندنا 250 غرام تاع السكر، عندنا 100 غرام تاع مايزينا، عندنا لافاني، عندنا قريصه ملح، عندنا البيض ولا كانوا حبات كبار ديروا زوج. في هاد الاخر لي ميزور ديروا زوج، ولا كانوا حبات صغار كيما اللي عندي انايا درت 3. وعندنا لا فارين تاعنا بيان سور كيما نقول لك نكونوا ديجا وجدنا الماتيريال تاعنا باش نخدمو باش يجينا كلشي ساهل. نبداو على بركه الله. حاوليك شوفوا عندنا تاعنا هايلك اون بوماد بيان سور نديرو لها نسبقو قبل ما نرمو البيض والاخر نديرو قريصه ملح تاعنا باسكو على بالكم ايفا نبداو نخدمو ما نقدروش نخدمو هاد دي بتيت شوز بيدينا. نزيدو لافاني تاعنا اون كويير هذيك. هنا دوكا نبداو نحطو السكر اللي عندنا 250 غرام كيما الزبده طومبورطون كيما الزبده كيما لاخر السكر ديالنا اللي نخدموهم هكذا. شوفوا نخدموهم اون بوماد. هنا نعجنو بيان. شوفوا باغ كونط كي ندخلو الفرينه ما نعجنوش لاطاط تاعنا. هنا راكم تشوفوا عندنا مايزينا كاس فيه 100 غرام. اللي ما عندهمش باسكو انا وزنتها وبالعاني درتها في الكاس ودوك نديرها لكم بالمغرفه. شوفوا بسم الله، شوفوا شحال يجوا مغارف 100 غرام هكذا. هايلك وحده، شوفوا كشهم معمرين. بومبي زوج 3 4 5 6 7 مغارف. شفتوهم كيسجوهم بومبي، ماشي زعما تنفضوهم باش يهبطوا الاخر، هكذا كيما تعمروهم اللي تفرغوهم. البنات راهم يتعلموا وميم طون ما عندهمش لي موان باش يشرو الاخر الميزان ولا لو فيغ ميزور ولا نزيدو زنا بيضه لو فيغ ميزور ولا يعني افيك لي موان دو باز يخدموا بيهم. ماشي صافي ما عندوش ما يقدرش يخدم. بسطوا الوسائل لهادو لما يتعلموا ما عندهمش لي موان باش يروحوا يشرو كلش ما يقولك باش يخدموا حاجه. حنا ماذا بينا نوريو لهم الوسائل بسيطه كامل يخدموا بها ومام طون تخرج لهم ليسونسيال تخرج لهم الحلوه حاجه مليحه وينجحوا فيها. بسم الله. دوكا هايلك راح نديرو الفرينه تاعنا. هايلك بسم الله بالعقل بالعقل. بيان سور فرينه تاعنا مصيره، لازم توجدوا فرينه مصيره، توجدوا كيما نقول لك السكر مصير ولا كاين مايزينا مصيره. توجور لازم نوجدوهم مصيرين. والليمول تاعنا نوجدوهم كانا بوري فاريني. كي توجدي كلش من الاول ميم الخدمه تجيك سهله، ما تبقايش تحوسي كوش طغوات خصني هذه ولا خصني هذه. شوفي كيش تجي ما تجي يابسه حكمه فيها روحها بيان. ما تخلوها جاريه. دوك نفهمكم علاش خلوها هكذا. شوفوا راكم شفتوا باسكو فيها مايزينا، ومايزينا مع لو طون اللي تخلوها تروبوزي تشرب تحكم روحها. الوغ كنت تنشفوها بيان زيدوا لها الفرينه اكثر من هكذا ومن بعد ديك الكاطو تاعكم يجيكم يابس. السلام عليكم. عاودنا ولينا باش نديرو لا كريم موسلين.
بصح حنا باش تولي لنا كريم موسلين لازم نبريباريوها كريم باتيسير. الوغ نبداو على بركه الله. لا كريم عندنا ريت الحليب، عندنا ها هذاك السكر اللي صيرناه من قبيله وخشين، شوفوا لي كريستو تاعو كيفاش راهم خشين. هنا كانا عندنا 250 غرام ريت الحليب، هاي لك شوفوا لي كريستو تاعو شحال خشان بارابور على اللي درناه في لاباط. هاوليك نخلطوه مع الحليب، وبيان سور هنا عندنا 100 غرام تاع مايزينا، وهنا عندنا البيض تاعنا. هاوليك نورمالمون 4 حبات كيكونوا طاي موين، حبات كبار موين، مي هكذا الصغار 5 حبات نديرو. دوك تشوفوا دوك هاد الحليب بيان سور ما نساوش فلور دو سيل في البيض تاعنا هكذا توجور، فهمتوا؟ هاوليك شوفوا كيش راح نديرو. هنا نخلطو دوك مايزينا مع البيض، داكوغ. هايلك تشوفوا علاش نخلطوه مع البيض، نبريباريوه باسكو دوك الحليب تاعنا نديروه يغلي، غير يدخلوا الغليان غير قبل ما يغلي مليح نحو قيس كاس. فاصون نوريكم نحو قيس كاس نخلطوه مع هذا الخليط. شوفوا هكذا نخلطوه مع هذا الخليط باش نطلعوا لا طومبيراتور تاع البيض تاعنا باش ما يطيبناش كي نفرغوه على هذايا. فاصون دوك نوريكم كلش ايطاب باغ ايطاب باش تجيكم سهله باش تتعلموا كيفاش تخدموا لا كريم باتيسير. هذه كريم باتيسير باش ما يتخلط لكمش بزاف، هذه كريم باتيسير. هاك شوفوا هكذا نحركو بيان كوم الفو مايزينا تاعنا باش ما تبركسلناش. مي ولا تبركست لكم حاجه سهله، الصفايه تقموها. شوفوا شفتوا هذه، شوفوا الحليب اهو كيما قلت دخلاتو سخانه. فوالا نحركو منذ ما تخافوش، يعني تقولوا يبالك اللي حرقوا ولا. شوفوا هكذا بسم الله. نزيد نكمل نفرغ هذيك ريت الحليب والسكر 250 غرام تاع السكر. هاوليك بسم الله. ها شوفوا باش نردوه فوق الفرن. هايلك لا كريم تاعنا، شوفوا هايلك شوفوها كيف دارت. حنا واش نديرو دوكاتيك بيان سور اللي تشوفها هكذايا تقولك اي مبركسه خسرت لي ولا اخر، ما تخاف ما والو، ما مبركسه ما والو. هايلك تشوفوا هايلك دوك هنايا هنا واش نديرو، نشدو شويه تاع الزبده تاع مارغرين ماشي. هايلك نجوزوها شوفوا هكذا وهي هكذاك سخونه. شوفوا هكذا شوفوا علاه باش ما ديرلكمش هذيك لاكروت من الفوق. شوفوا باسكو دوك نخلوها تريح تبرد باش نردوها كريم موسلين. هذه راهي كريم باتيسير باش نتفاهموا، هذه كريم باتيسير هكذا جوسكا لا نحبسو سوا ديزون ما حبيت نخدم كريم باتيسير. هذه هي لا كريم باتيسير. حبينا نردو تكون عندنا كريم موسلين ومن بعد ندخلو فيها مارغرين الزبده. هايلك ولينا مور ما ريحت لاباط تاعنا. شوفوها بيان سور وجدنا الليمون تاعنا بوري فاريني. هايلك ديروا شويه فرينه هكذا، هي حاجه خفيفه ماشي بزاف. هكذا نبداو بسم الله افيك نيمبورط بياس باش يجينا جوست كيما لو مول. هكذا دوك تشوفوا. وهاد لاكوبا تعاونكم بزاف كي تكونوا تخدموا. شوفوا حطوا هكذا شوفوا شفتوا خدموا لي بوغ تاعها كاع جوزنا لهم كامل. شوفوا هايلك نتقبوها بالفرشيطه. هايلك لاطاط تاعنا درناها في ليمون بيان سور بوري فاريني. تحبوا تدخلوها للفريجيدير ولا عندكم الوقت بيان سور ديروها في الفريجيدير باش تفيجا لاباط
في الاخر باش تحكم روحها، باش من بعد كي تدخلوها في الكوشه هي بارده دخلوها في الكوشه يصير لها كوم ان شوك تيرميك، صافي باش ما تحبطش. ما نحطوش هاد لي بورط نتقوبها بالفرشيطه وندخلوها في الفور بيان سور بريشوفي بيان سور 180 ونعاودو نولو ان شاء الله من بعد ما خليناها تريح شويه بيان سور ما نخلوهاش تبرد مليح باش ندخلو فيها مارغارين لي 250 غرام تاعنا، نطلعوها بيان كوم يفو بالباتور باش تولينا كريم موسلين بيان سور. ما لازم ونزيدو لها ومن بعد لا فاني. هاي لك الزبده تاعنا تكون غامولي بيان سور، ونقطعوها دي مورسو. هاي لك شوفوها كيش راهي طريه، وندخلو فيها توجور لا كريم باتيسير تاعنا. ما لازمش تكون بارده بزاف باش الزبده تذوب فيها، ما تقعدش ديغران فيها. وهكذا دوكا تيك ندخلو فيها لا فاني. هاي مغرفه تاع لا فاني ندخلو فيها لا فاني تاعنا. هيك لا كريم تاعنا مور ما دخلنا لها المارغرين فيها. حبيت نوري لكم برك، شوفوا لي فون دو طارت هادوما، شوفوا لي بور تاعهم ما حبطوش، شوفوا قعدوا توجور هما شوفوا. هاي لك ميم لو فون تاعهم شوفوا كامل هامليك، شوفوا الكامل ما حبطوش لي بور تاعهم، شوفوا هامليك. دوكا تيك نوري لكم سورتو لهم يتعلموا كيفاش يخدموا الكاطو. لابوش هادو نشدوها هكذا، نبداو هكذا شوفوا هكذا. كاين اللي يعمرهم بالمغرفه، كاين اللي يعمرهم بلابوش هادو. سورتو هادو اللي يتعلموا كيفاش يشدوا لابوش هادو. نوري لهم شوفوا كيفاش تشدوا لابوش هادو. شدوها هكذا هاي لك، وتشوفوا ديروا المواج، شوفوا نعبزو ونزيدو نعبزو ونزيدو. شفتوا الديكور سي او شوا، كل واحد كيفاش يحب يديكوري. شوفوا هكذا، شوفوا دوكا راني بدلت لا دوي، شوفوا شوفوا ولو ميم سي دي روزاس. شوفوا نوتر موديل. هاي لك ديكورينا لي كاطو تاعنا، درنا له لا كريم موسلين. هم ليك في لي كيسات كامل، هم ليك لي موديل. شوفوا لا ديكوراسيون كل موديل كيفاش راهو. ودوكا تيك نكملوا لا ديكوراسيون بالفاكهه. هنا لا جولي تاعنا نديروها مع الاخر. نبداو بسم الله. هاي لك لا ديكوراسيون كل واحد كيفاش يديكوري. تقدروا عندنا لي موديل هكذا، شوف نديرو هكذا ونديرو هكذا، شوفوا هكذا، ونقدروا نديرو هكذا. شوفوا هكذا شفتوا هكذا، ونديرو ندوزو لو بانسو تاع لا جولي تاعنا. شفتوها هكذا. هاي لك شوفوا بسم الله نديرو هكذا، تقدروا ديرو هكذا. شوفوا هكذا، سوا ديرو هكذا. هاي لك البانسو تاع لا جولي توجور. شوفوا هاي لك الحلوه تاعنا طابت وكملناها وديكوريناها. شوفوا كيفاش خرجت. نتمنى تكون عجبتكم. بسم الله شوفوا لا بات كروستيونت. هاي سمعتوا شوفوا. هايكم شهية طيبة وبصحتكم.